مرحبا بكم في قناتي، قناة كيكو بينا كانو. اليوم ان شاء الله رايحين نديرو طاجين الجبن ولا بطاطا كوشة au four. برك انا درتو في des moules هكذا individuels، وهذا درتو هنايا في moule carré. محبوبة الجماهير، كامل نحبوه طاجين الجبن. تقدروا ديروها avec sauce champignon وزيتون، يتقدم وحده، يعني يقدموه كيما حبيتو. Voilà، نروحوا مع بعض نشوفوا كيفاش نديروه. عندي دجاج مفتت، طيب في هذه la sauce بالبصل والفلفل والملح، وهذه la sauce نستعملها في هذه la recette. عندي بيض، fromage râpé، عندي بطاطا مقلية هكذا مقطعه des petits dés هكذا كما راكم تشوفوا، معدنوس، فروماج هكذايا. اي فرماج تقدروا تستعملوه في هذا الطاجين اللي عندكم، هذاك هو يجي مليح. انا هذا كان باقي لي في la boîte شوية، حبيت نزيدها معاهم. كامل واش عندي هنايا خلطوهم في bol، ولا كيما انا حنديرهم في le bol تاع ال Thermomix. البيض هنا درت 5 حبات بيض. La sauce اللي طاب فيها الدجاج، la sauce درتها كامل. فرماج، معدنوس à tartiner، ولا fromage La Vache qui rit، ولا اللي عندكم. مغرف صغيرة تاع فلفل كحل، انا عندي هذا الاخضر، ورشه تاع ملح، ماشي بزاف parce que الدجاج طايب في الملح والفلفل الكحل شوية. تحبوا تزيدوا معاهم زيتون زيدوا، انا ولادي ما يحبوش الزيتون كي يكون طايب، donc درتو بلا زيتون. نغلق ونخلط كلش مع بعض. هنايا درت دقيقة vitesse 2,5. هاو الخليط تاعي كيفاش ولا. عندي هذا ال moule حبيت نديرو فيه يجي الشكل تاعو شباب، ونحطو في هذه parce que راح نطيبو في Ninja Combi، والخليط اللي يبقى نزيد نديرو في هادو طيبو هنايا. نفرغو واللي بقى لي نفرغو هنايا. ندير لهم شوية فروماج هكذا من الفوق. ندخلهم في four يطيبوا على 180 درجه حتى يحمروا ويذوب هذاك الفروماج، راه كلش طايب لداخل، برك يذوب الفروماج ويشدوا رواحهم ونخرجوهم. وهذا ندخلو ال Ninja Combi هنايا. طيبوا في option bake. وهذا واش درنا مع بعض. لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه la recette الخفيفه الظريفه. نتلاقاو ان شاء الله في recette واحده اخرى وفيديو اخر. Bye bye.